حمودي وين؟ هذا المدلل، اريد اعلى صوت، اعلى صوت. أنا ما أقدر أكظ القلم، بس أقدر أحلم. الساعة اللي بإيده هي فكرتي، حتى ما أشوفه بيوم يتأذى. ايديه ما تسعفه انه هو يلزم قلم، بس مو شرط الانسان يستخدم كل حواسه حتى يبدع. احمد عنده صديق مكفوف، كان دائما يقول لي: يما، ليش جسمه بيه اثار؟ انا بس اتمنى انه ما اريده يشوف، بس اريده يستوعب كل الاشياء اللي حواليه. قعدوا بيناتهم، قدروا يخططون نفس الساعة المستخدمة لنظام سيري، لكن ساعة مخصصة للمكفوفين فقط. هذه الساعة راح تدلي المكفوف على مكانه، على أبعاد بيته، على كل الأشياء اللي حواليه. الساعة لما توجه لأي شخص مقابلها راح تقدر تحدد نوع الشيء وتبلغه عن طريق الصوت. كنت أتمنى يصير عندي صديق، بس ما تخيلت يصير عيوني.